انا ما عملت شيء، انا كنت قاعد بالبيت، نزلت track، انتوا طلعتوه ترند، انا ما دخلني. حبيت هيك انا وقاعد دخن سيجارة معكم ونروح على الفي، نرجع بنغط غطة. هي لعيون بشع الحرب لعيونها. شعرات اخذين زاوية كالمعتاد، ليكي وحدة هون، وحدة صحيح. هون، وحدة هون، عرفت؟ بس ضل وحدة هون نكملها. ضريبة انه يكون البني ادم شعره ناعم. صحيح. يصير في، لا يصير، بده يصير في، خلص بده يصير في. خلص. ضوي شوي. بصير رفيقك. وجهة نظر. خليك على الجوال، ايوه. هيك هاي. هيك هلا انا صار رفيقك، انا مو رفيقك. هيك لا، انت أنا مو صرت مبين، انت ها، صرت أنا هيك مبين. التكاية يعني. اوعك تقلب الكاميرا بالغلط، بيطلع انف هيك. Tabii. منيح هيك حمادات؟ انفك جميل. انفي عادي حبيبي، انت الجميل حبيبي ابو الريك. منك كل شي نص ما زادت غير بلا مشاعري اللي بده كل شي اساسا او الغلط مني بالغت فيك زيادة، شو بتحكي عني ما بعد العادي عادي، تحطني جمين انا اللي ديب بوادي، والغلط مني بالغت فيك زيادة. وينه؟ حطيت ثلاثة سكر. ثلاثة. اي حلاوة حمال هذا؟ لا بتستلبسوني والله تعبان للسنة. هلا بيطلعوا ترند معلم على التيك توك. في حفلة باسطنبول، في حفلة باسطنبول قريبا، ما بعرف، بس في حفلة باسطنبول. في حفلة بلبنان قريبا، بعرف. شو هذا مطوكب؟ شو بو؟ ان شاء الله بتوكشوني. اذا كنت ترند بكل الدول فهذا بسببكم. لا، لانه انتو الحمادات، مو لانه انا الشامي والله. انا اساسا اليوم كتبت شغله على ال story، شفتها شيء؟ لا، شو كتبت؟ كتبت سهل تكون ترند، صعب تكون الشامي. لا، نظامي لازم تصير فيه، خلص قررت انا يا جماعة، لازم لازم باشا يصير رفيقي. لازم باشا يصير فيه. صاير اشقر، مين صابغني حبيبي؟ انا من زمان اشقر، بس ما كنت احب اسطارة جمالي. ليش بغلبكم كل غنية؟ والله ما اغني يا عمو، خلص والله ما عاد اتساءل، خلص ما عاد اتساءل. الشركات كبسوا عم دخن. الشركات. قال الشركات اذا لازم ناخدك يا شامي لازم تبطل دخان. ما بيعرفوا اني انا بني ادم حقيقي ورا الكاميرا مثل ما انا، وعلى الكاميرا مثل ما انا، فشركات كبسوا. مو انا عم حرك الكاسة، هدول الحمادات اللي ورا. تعال رجع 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 باشا. شو شو؟ هي لعيون بشع الحرب لعيونها. شوف الباقي. هي اللي بكون هي بعت على الكاميرا، يلا استغلي اللقطة. هي اللي بكون او ما بكون من دونها، هي القلوب حق الرب ما بخونها. هي لعيون بشع الحرب لعيونها. افضل مين عمل ريميكس فيك يا شرق اوسط؟ حبيبنا حيو الحسام، تعال live شوف اذا في تعليقات ما بتبين. حليب لوتس. شو هالرفقات الفقرة هدول؟ مش هيك عم بقول لك رجع رجع. مجهود شغلها انت. لك كبير مجهود كبير. عبود، افتح block، فيك تفتح block؟ لا، بيوقف ال live. لا يا زلمه. إيه، صح، بتروح الكاميرا. بس نزل هذا الشريط. لك الله حيو لعيسى، حبيبي يا عيسى. قال منك كل شي ناقص، ما زادت غير بلا مشاعري اللي بيته كل شي أسعدك. تحكي عني برضا، تحكيني بذكريات، كيف كل الأسى فيه وكل الجمال. تخيل بعز الترند يلقطولي انه انا عم شحط. ما حتصير، ما حتصير، انا موسيقي. شو نسيت، اسف، صرت مشهور هلا. شو عم رينزان لا صار فيه بدون ما يقول. خلص سيجارتك وشغلتها. طب خذ سيجارتي وهات. أوه. شنو؟ أوه. هلا هالسحبتين كوخ هذا. انا صرت خاف من الشنو تبع مجو. شنو؟ اوعى تكملها مثل حطها بالنص. على ايش؟ ولا على شيء، على سلامتك. حيو الكيلاني، حبيبي يا سرحان، حيو. حبيت اطلع عليكم لانه هيك من بعيد لبعيد ما عم ناخذ ونعطي. خذ وعطي حمادة، خذ وعطي. ايمتى جيتي على اسطنبول؟ قريب ان شاء الله. هلا فترة فياش، فترة هيك استكنان. استكنان. قوم طقه كف بلا ما اقوم انا طلع العرق الزعوري. ها قل له عي، ها عي حمادة. عيورنا. اصحابي وجوههم منورة تقطع الرزق. الله يسامحك. والله ملايكة الناس قسما بالله. على راسي انت الملائكة، انا عادي. انا ملايكة وانا انت كلب. شو ملايكة يا زلمة. مو بيناتنا. جماعة التيك توك لا تصمموا. لا تصمموا. control، بدي اقول هذيك الجملة تبع، عرفتها؟ control. ثواني نشوف شغلة. آمان. هيدي كارما وليه انا هلا بصنع الموجة. ما شامي شو اسمي؟ اسمي عبد الرحمن. ارجيكم القعدة منطق. ما حورجيك انت، ما حورجيهم انت. قعدة بسيطة simple حمادية تبع شباب طبيعية، مو تبع مشاهير. شركات كبسة. شركات. ما هو اسمي الحقيقي عبد الرحمن خو. اوه كنت بعده. هات بدي اياها لك. خلاص انا برجع. خو ما حاطيها، هات الارجيلة. معلم هذا اذا ما معه رنج قوم طقه كف. بدكم حفلة باسطنبول؟ أنا حاليا بأورفا. حبيبي وطن، أهلين بالموهوب. كلكم قولوا له لوطن مبروك يا موهوب، لأنه بيستاهل. طالع وطن يغني لنا.